السلام عليكم جميعا، مرحبا بكم فيديو جديد على قناتكم سانا شانيل. من تشوفوا جوج فيديوهات في نفس النهار عرفوا بان شي حاجه جديده. هذا الفيديو هذا غيكونوا فيه جوج المواضيع. الاول بخصوص الجنسيه سيرفيس روندي امبورطون لا فرانس، والفيديو الشق الثاني على التلقيح اللي ماشي اجباري. الله يعطيكم تركزوا معايا بزاف، راه ماشي اجباري. المهم نبداو بالجنسيه. كما كتعرفوا ان مارلين شابا الوزيره مارلين شابا في 15 ديسمبر، ماشي في 15 ديسمبر، في 15 سبتمبر اعلنت بان فرنسا غادي تقدم واحد خطوه ديال الشكر والامتنان للاجانب اللي خدموا في فرنسا في الوقت ديال الجائحه، في الوقت ديال الوباء، سواء وغادي يكون بالضبط اللي خدموا في الحجر الصحي الاول والحجر الصحي الثاني اللي مازال ما كملش، اللي راح نعاد فيه. هاد الناس هادو بغات فرنسا تشكرهم. كيفاش بغات تشكرهم؟ بغات تسرع الملفات ديالهم ديال الجنسيه، تسرع الملفات ديالهم ديال الجنسيه. واكبر خطوه كاع من تسريع الجنسيه هي انه واخا يكون عندك غير عامين في فرنسا خدام بصفه قانونيه او عندك الورق، ممكن تدفع الجنسيه، ماشي شرط تسنى تتكمل 5 سنين فوق التراب الفرنسي. المهم شنو الجديد بعدا؟ ملي كنت كندير شي مواضيع بحال هكا كيجيو لتحت كيبقاو شي وحدين كيكتبوا بلي هادشي كذوب بلي ما كاينش. المهم المكتب ديال مارلين شابا شنو دار هاد النهار؟ كتب واحد الاعلان بحال الاعلان. شنو قال فيه؟ قال بان اكثر من 700 عامل اجنبي في الصفوف الاماميه سوف يحصلون على الجنسيه الفرنسيه، من بينهم بروفيسيونيل دو سونتي، الناس كيخدموا في الصحه، نساء النظافه، فام دو ميناج، غاردونفون، الناس اللي قابلوا الدراري الصغار، ولي كيسير اللي خدموا في لاكيس. ما ذكروش مهن اخرى، ولكن اكيد كاينين مهن اخرى لانهم اظهروا تعلقهم بلا ناسيون، اظهروا التعلق ديالهم بالوطن بفرنسا. يعني قالوا في هاد 3 شهور منذ، مهم كما قلت لكم، من 15 سبتمبر حتى لدابا 2890 طلب تسجلت من طرف لي بريفكتور كاملين في فرنسا. 2890 طلب. وقالوا بان مكتوب فيها بيان سور سيرفيس روندو امبورطون، الناس اللي خدموا في الحجر الصحي. قالوا بان 693 من هاد 2890 هما في طور الاخذ ديال الناسيوناليتي، و74 واحد داوها فعلا. هادشي اللي مكتب الوزيره في الاعلان اللي داروا. وقالوا باننا حنا بالدور ديالنا، يعني راه حان وقت الدور ديالنا اننا نعطيو خطوه للامام ونشدوا في هاد الناس ونشكروهم. وبالمناسبه في 2019 حصل 112 ألف شخص على الجنسية، من ضمنهم 48 ألف شخص باغ ناتوراليزاسيون. داكوغ، يعني قالك سيدي ناقص 10% على 2018، ناقص 10% على 2018. كنرجعوا ديما لنفس المشكله، ما لقيتش الموعد، ما لقيتش كذا، ما لقيتش كذا. كنصحكم باش تجمعوا الملف ديالكم وما تنساو فيه حتى ورقه، حيت الضيف ديال الملف ديال الناسيوناليتي هو الورق. الا نسيتوا ورقه كيرجعوه لكم. انا راهم رجعوه لي 3 د المرات. المره الاولى على 3 د الورقات، وصلحت 2 وغلطت في وحده ولاو صيفطوا لي. الوغ بالنسبه لي انا سكنت دابا عندي 8 سنين في فرنسا، يعني ال10 سنين التاليه عامين منها كنت في اسبانيا، ما كنتش في المغرب. مشيت جبت حسن السيره من المغرب، قالوا لي لا كنتي في اسبانيا جيبيها من اسبانيا. اللي عنده 10 سنين في فرنسا كاين لي بريفكتور جوج حالات، كاين اللي ما كطلبلوش حسن السيره كتمشي هي تجيبها من نونط، وكاين اللي كطلبها له. الا عندك 10 سنين في فرنسا كتجيب حسن السيره من نونط. داكوغ. كنت في الطاليان كتجيبها من الطاليان. هاد 10 سنين التاليه فين ما كنت في المغرب، كنت في الجزائر، كتجيبها من البلاد. الا عندك 5 سنين في فرنسا و5 سنين اللي قبلها فين كنت، جيبها من ديك الدوله فين كنت. عقود الازدياد اي حاجه غلطتوا فيها كيرجعوا لكم الدوسي، كيقولوا لكم راه ما مكملش، وخصوصا حسن السيره بعدا هذه ما كانش قليل بزاف اللي غلطوا في الناس اللي جاوا من اوروبا من دول اخرى، غلطوا في القضيه ديال حسن السيره. المهم كنصحكم تهزوا الدوسي ديالكم بروبر مزيان، مقاد مزيان، وكتكتبوا فيه من برا سيرفيس روندي.
امبورطون كتكتبوها من برا هاد لا نوسيون هادي باش حتى الا شداتو لا بريفكتور ديالكم ديروا له اكوزي دو ريسبسيون بيان سور. حتى الا شداتو لا بريفكتور ديالكم تشدوه، هي عارفه علاش راكم صيفطوه، عارفاكم ما لقيتوش رونديفو. حنا بالنسبه لنا في بوردو ما عندناش هاد المشكله، كنصيفطوه بار فوا بوستال كيوصل كيصيفطوا لنا اكوزي دو ريسبسيون، وموراها ب 15 يوم ولا شهر ولا على حسب كيصيفطوا لنا ديبو دو دوسي، واحد النمره كوم كوا راه حنا حطينا الدوسي ديالنا. كذلك عطيتكم واحد الايميل، غادي نولي نكتبوا لكم لتحت الناس اللي اصلا دفعوا صافي دفعوا، غادي تصيفطوا الورقه اللي قلت لكم خصكم تعمروها ديال لومبلويور ديالكم اولا ديال انديبوندون الا كنتم انديبوندون، وتزيدوها في الدوسي ديالكم. المهم هادشي راه بصح، راه ماشي كذوب، راه كيعطيو الجنسيه للناس اللي خدموا في الحجر الصحي. دوك التعاليق ديال ما غاديش ندخلوا للجنه بالجنسيه الاوروبيه، كنحترمها، بصح كل واحد يدير اللي بغا. الموضوع الثاني فريمون واحد الموضوع الثاني هو بخصوص ما عرفتش غنسميه. المهم الوزير الاول او رئيس الحكومه الفرنسي نهار الاثنين نهار 21 قدم واحد مشروع اقتراح. شنو هذا المشروع ديال الاقتراح هذا؟ سمينو انستيتيون ان ريجيم بيرين دو جيستيون دي زورجونس سانيتير. كيقول في الارتيكل الاول ديالو هذا الاقتراح ديال هذا المشروع، كيقترحوا مثلا الا بغى شي واحد يتنقل اولا يركب في وسائل النقل اولا يدخل لشي بلاصه، انا غنفصل لكم من بعد. مثلا خاص يكون عنده يا اما داير الفاكسان ديال كوفيد، يا اما داير التحليله بلي ما فيهش، يا اما كيتلقى شي علاج. يعني باش ديروا شي امور اولا شي انشطه غادي تضطروا باش تكون عندكم شي حاجه من هادو، اسهلهم هو ديروا التلقيح وتهنيو راسكم في التالي. يعني غادي تدور العجله، غادي يرجع بحال هو ماشي اجباري بصح بحال لا اجباري. بغيت دير ديك الحاجه دير فاكسان، بغيت دير ديك الحاجه دير تيست ديال كوفيد. داكوغ، خاصك يكون عندك دليل. هذا المشروع القانون لقى بزاف ديال الانتقادات، وشي وحدين بالعكس اكثر من هذا الشيء. شي وحدين قالوا بان اللي ما بغاش يدير التلقيح خصو يسني على واحد الوثيقه، وخصو مثلا الا مرض هو اللي يتحمل مسؤوليه العلاج ديالو، ماشي لا ميتيال، ماشي لا سيكوريتي سوسيال، ماشي الضمان الاجتماعي، هو يتحمل مسؤوليته حيت هو اللي ما بغاش يتلقح. المهم شي وحدين قالوا شي اقتراحات يعني اكثر من مشروع القانون براسو. وشي وحدين بحال واحد لارتيكل في فيغارو قال لا ليبرتي اون دونجي، الحريه في خطر. علاش؟ قال لك السيدي غادي يقسمونا، غادي نوليو في واحد المجتمع عايشين جوج الفئات الناس، دو كاتيجوري ديال لي سيتويان، المواطنين اللي دايرين التلقيح والمواطنين اللي ما دايرينش التلقيح. المواطنين اللي دايرين التلقيح يقدروا يخرجوا وياكلوا في المطاعم. هذا واحد الاقتراح ديال واحد البرلمانيه سميتها فاليري، قالت لهم يديروا لنا واحد باسبور فيغ بحال الضوء الخضر. الا عندك داك الباسبور فيغ فازي سير دير اللي بغيت، ولا ما عندكش لا ستوب، كحز شويه دوز هكا. داكوغ. المهم قالت لك اسيدي اللي بغى يدخل يتغدى في شي ريستورون يكون عنده هذا الباسبور الخضر، ولا يكون عنده هذا الشيء، اللي بغى يركب، اللي بغى يسافر، اللي بغى يدخل المتاحف، اللي بغى يمشي للحفلات، اللي عنده الباسبور فيغ يعيش حياته طبيعيه بحال شحال هادي، واللي ما عندوش لا. قال لك هادشي شنو غادي يوقع في المجتمع؟ يوليو عندنا جوج فئات المواطنين، هذا داير التلقيح هذا لا، هذا داير التلقيح سي بون يدير اللي بغا، هذا ما دايرش التلقيح خصنا نحدو منه راسنا. غادي يولي بحال واحد المواطن خطر على المجتمع، نحدو منه راسنا، يبقى في الظل، ما نخليوهش يدير، ما يخليوهش يتغدى في المطاعم، ما نخليوهش يطلع في الترونسبور. قال ما يمكنش هادشي. قالك هادشي تعدي على الحريات، وكيخالف الهضره اللي قال ماكرون ديال ايمانويل ماكرون الرئيس الفرنسي ديال اللي بغى يلقح يلقح واللي ما بغاش ما يلقحش. يعني فهمتوا؟ يعني فريمون هذا الموضوع راه خطير. يعني شي وحدين كيشوفوها بحال هكا، يعني كيشوفوها سهله، ولكن راه ماشي سهل، لان كل شيء غادي في الطريق ديال فينالمون كاملين بينا بالرضا ديالنا، بكامل قوانا العقليه غادي نمشيو نديرو التلقيح، بحال اللي خايف بحال اللي ما خايفش، لانك ما غاديش تقدر تعيش الحياه الطبيعيه ديالك بلا تلقيح.
المشكل ان التلقيح لحد الان يلا غيبداو فيه، مازال اصلا ما بداوش ومازال ما توفرش لجميع المواطنين، مازال ما عندهمش التلقيح اللي يكفينا كاملين، لا في فرنسا ولا في المغرب ولا في الجزائر ولا في امريكا، ما عندهمش الكميه ديال التلقيح اللي تكفي كاع هاد الناس. فرنسا يلا غادي تبدا تلقح الناس اللي ساكنين في الدور ديال العجزه، الناس الكبار، من بعد الطاقم الصحي اللي كيخدم معاهم اللي فوق من 60 عام. يعني حتى الا كان جون يقدروا ما يلقحوش دابا، يبداو بالناس اللي 60 عام اولا فيهم امراض مزمنه وهي غاديه. يعني واحد الدائره كدور غادي ترجع كما قلت لكم، في التالي كاملين بينا هكا بلا ما نهضروا بلا ما نتكلموا غنمشيو كاملين نديروا تلقيح الا لقاوه لنا ووفروه لنا كاملين. هادو هما الاخبارات اللي جيت نشارك معكم هذا النهار، هما ديال الجنسيه وديال هاد مشروع القانون. مازال ما صوتوش عليه، ملي يصوتوا عليه ويرجع قانون ديك الساعه غادي يولي يطبق بلا هضره بلا كلام. تهلاو لي فراسكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله، ودمتم في امان الله. كاين بزاف الاخبار فرنسا بصراحه ما كيريضوش، كل ساعه كاين الجديد كل ساعه كاين الجديد. المهم انا كما قلت لكم كنختار المواضيع اللي كتهمني وكنعرفها كتهمكم حتى نتوما وكتعجبكم. تهلاو لي فراسكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله، ودمتم في امان الله. السلام عليكم.